عارفين يعني ايه يا جماعة؟ الواحد يقوم يصحى على حاجة كده حلوة، يعني يصحى كده على منظر جميل وتحفة. بصوا اوريكم ده، يصحى على المنظر ده. ايه احساس الواحد لما يقوم يصحى على المنظر ده بقى؟ سلام. قمر صح؟ حاجة كده اخر حلاوة، يعني حاجة قمر. يلا بقى، باي باي، هتوحشوني. باي. بصوا يا جماعة، شايفين طالع بالباراشوت ازاي؟ اه، اللي ورا دي مركبة، واللي هناك دي اهي، دي برضو مركبة. بصوا، والله قمر قوي. اه، بصوا بصوا اهو، اهو نزل من على المركبة اهو. بصوا، شايفينه؟ اهو. بس هما طبعا ماسكينه بالمركبة بحبل عشان ما يقعش في المية يغرق. اه، اكيد شايفين. تحفة قوي. بيطير في الهواء في الجو كده. سلام. باي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيك يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبأحسن حال. حطي لايك للفيديو، اشتركي معايا في القناة وفعلي زر الجرس علشان يوصلك مني كل جديد. يا احلى ناس في الدنيا، احلى اخوات في الدنيا. عايزة تعليقات من عندكم حلوة كده، ربنا يخليكم ليا يا رب وتسلم ايديكم، ما تحرمش طلب منكم ايه على ابدا. التيشيرت؟ طبعا احنا كده كنا طبعا كان طارق كان في البسيم، ولكن احنا كنا ماشيين من هنا كان الجو ساقع، احنا كنا متوقعين هناك الجو بقى يبقى ساقع الجو يبقى جدا. ساقع جدا، ولكن لقينا حاجة تانية خالص. الجو كان دفا وشمس، ولكن الجو كان تحفة جميلة تحفة تحفة. والشمس جميلة وحلوة جدا. بدليل يعني ان طارق حتى فيها قالع. لسعة صغيرة، حتى الشمس لسعة صغيرة والجو هناك معتدل قوي. حتى طارق كان لابس التيشيرت وبتوع بتوع الحمام قالوا لا لازم تقلع التيشيرت، ممنوع. ممنوع ما ينفعش التيشيرت، اقلع التيشيرت. فطارق قلعه. عامة أحلى مكان الصراحة. الناس تقول لك ازاي تروح مصيف في الجو ده ومش الجو ده. ده بالعكس، احلى الجو مكان، احلى الجو جو هناك دلوقتي. الجو هناك يعني دافي شويه، لان السخنه يعني في السويس البحر الاحمر تحت، تحت شويه، مش تحت، مش في الشمال زي اسكندريه ساقعه.
لا احنا تحت الجو بيبقى معتدل شويه، حلو قوي، الجو شمس حلوه والجو جميل. حتى بدليل الشمس باينه يعني. الشمس باينه اهي. وميزه كمان انت هناك في المكان حاسس ان المكان كله بتاعك لوحدك، يعني البسين جو لوحدك. رايق وهادي، تمشيه تحفه، بسيم تحفه، خروجات جميله، والجو رايق وهادي، وحتى هي تصوري براحتك. عامة في نزلاء بس مش كتير يعني، مش كتير، بس المكان حس ان هو هادي ورايق وجميل وجو صافي وريحته حلوه، نضيف. ريحه البحر جميله. وكمان حتى تنزل تروح تتفسح او تلف بتلاقي الاماكن هناك رايقه وجميله. وحتى اللي بيخش زحمة. اي كافيه تلاقي الاستاف كله بيخدم عليك ومهتم بيك، عشان انت معاك 3 4 أو 5 موجودين في الكافيه، مع 5 عائلات مثلا موجودين، غير في الصيف بيبقى مثلا 30 50 60 عائله، فدول بيبقى ضغط جامد على الاستاف، فالاستاف بيتمش بيك. فيخش كافي شوب تلاقي مثلا ايه حوالي 5 6 عائلات موجودين، كلهم الاستاف كله بيخدم عليك، حتى مدير الفندق مدير الكافيه يقعد معاك ويتكلم مهتم كمان. بيك. حتى الشاليهات رايقه، يعني كل شاليه تلاقيه رايق كده، والدنيا نظيفه والدور رايق. والميزه كمان يعني حتى هناك كنا شفنا هناك تخيل مع شقه مفروشه في بورتو نفسها، في الفندق بتاع بورتو نفسه، ما تخيلوش شقه مفروشه جميله وتحفه خليها في جدا. الفيديو الجاي. بس دي ان شاء الله الفيديو الجاي ان شاء الله انزل لكم المفاجاه ان شاء الله، وهتشوفوه حاجه تحفه بالاسعار وبالتفاصيل كلها، والدنيا كلها كنا احنا بنتكلم معاكم وهو هناك بيتكلم معانا الاستاذ. ولكن اقول لكم على الاسعار، اقول لكم على كل حاجه، بس استنوا في الفيديو الوقت الجاي ان ده. شاء الله. اسعار كويسه جدا الصراحه هي يعني، والشهر اللي فات برضه اسعار كويسه جدا، ما تخيلوش اسعار عامله ازاي. يوم مفاجاه الفيديو الجاي ان شاء الله. دلوقتي خلينا طبعا مع طارق مصر ينزل ميه، مع ان الميه فيها سنه ساعه شويه، مش راضي يطلع منها. لازم ينزل الميه، هيموت وينزل الميه، مع ان يعني جربنا نحط لك جنيه في الميه لان الميه متلجه، رجعنا تاني جري. وهو كان يعني عنده هو اللوز وزوره بيوجعه، هو ساعات برضه وساعات وبيقاوح ينزل ميه برضه. يا حبيبي يا ابني يقول لك لا انا هنزل الميه. ولكن يا جماعه الجو كان جميل جدا، واحلى جو تروحي فيه مصيف، روقان وهدوء وتمشيه وفسح وخروجات وكل حاجه جميله. ولكن الصيف هتلاقيه زحمه جدا فوق ما تتخيلي، ولا هتعرفي تقعدي ولا هتعرفي تتكلمي ولا هتعرفي تصوري ولا هتعرفي تخرجي، وتلاقي الدنيا قفل. في ناس ما بتحبش التصوير، في ناس بتحب التصوير، ولكن مش كل الناس. تمام. طبعا انت الجو ده احلى جو بصراحه، احلى جو ان انت تروحي فيه وتخرجي تفسحي فيه. ولكن الصيف وامين لا. على عيالك كمان في المكان. قدامك، هو قدامك. هو حاسس ان البسين ده بتاعك لوحدك، والقريه بتاعتك لوحدك. يبقى بس ناقصنا حاجه بس، نصحى الصبح ننزل تحت نقدر نقول يا عثمان فطار يا عثمان، ده بس كان ناقصنا بس يا جماعه. ولكن هو بينزل البسيم بنبص له من البلكونه ومش شايفينه اصلا. احنا بص البلكونه بس هناك يعني ورا هناك اهو، يعني قاعدين هناك اهو. احنا يا جماعه بص يا جماعه، احنا بس يعني لو ناقص بس المكان ده ناقصه حاجه بس، ترابيزات وكراسي ينزل يفطر عليه صراحه. هو ده الفندق بقى، هو ده الفندق. لا بس ده جميل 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 جميل، ده قريه سياحيه تحفه. قريه جميله، كومباوند مقفول عليكي والعيال في امان، وامن موجود وكل امن وامان وكل حاجه. وعيل لو طفل خارج يقول له انت رايح فين، حد خارج رايح فين، حتى لو عربيه داخله ولا حاجه يقول لك انت رايح فين. تمام. المكان امين جدا، المكان نظيف جدا. لو انتوا عايزين العنوان بالظبط نقدر نقول لكم عليه. لا يا جماعه، ده احنا جبنا كيلو سمك او 2 كيلو سمك بكام؟ كيلو 135 جنيه الكيلو. 140 جنيه كيلو سمك، 140 جنيه سمك البوري ومشوي وجميل وتحفه ومعاه طحينه وبتاع. السمك كبير مش زي هنا صغير. السمك هناك بقى ايه، سمكه كبيره، والقلب بتاعها ابيض جدا، ولكن السمكه من بره بيضه جدا ونظيفه. وعامة يا جماعه احنا ساعتها جايبين كيلو 800. واحنا داخلين يا جماعه على السخنه، بيقابلك ايه شويه اكشاك كبيره جدا مليانه كتير قوي للسمك، وسمكهم بقى جميل جدا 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 جدا، وريحته حلوه ونضيف، ما هو الزفر خارج من البحر على طول، حتى بيبقى صاحي كمان يعني. مش قالك السمكه اللي هي الاستاكوزا كانت صاحيه؟ قعدت 3 ايام صاحيه، واليوم الرابع توفت فيه يعني الله يرحمها. لا بس الصراحه والله يا جماعه انصحكم اللي يروح في اليومين اللي فاتوا دول او اليومين دول. اليوم ده الجو ما تقولش الجو ساقع، لا ده هناك الجو دافي جدا جدا جدا. حتى انت لما تيجي
شوف طارق يعمل ايه. كل شويه يقعد يتخبط يقول لك اعوم كذا ويروح واقع ويروح مغبون. اما حتى متعور في حتى الناس لما رجليه. تيجي يقول لك شت فين في الاقصر واسوان. هناك يا جماعه لا شتي هنا احسن. الجو يا جماعه، لا بس هو الجو اليومين دول هو ساقع هنا قوي. هنا مش ساعة في العلاج عندنا او في المكان اللي احنا قاعدين فيه، لكن هناك في بورتو السخنه مش السويس ساعة. جو معتدل وجميل. هنا جميل قوي معتدل قوي. احنا قبل ما واحنا نمشي قاعدين- لقيناه واحنا تلج. واحنا قاعدين اهو قبل ما نمشي من هناك كان التلج. قلنا نروح ازاي في الساعه دي ازاي. وصلنا هنا بقى في السويس هنا الله الجو تحفه والشمس مدفيه المكان كله. هو بس بالليل بيبقى فيه لسعه صغيره بس ممكن البس لها جاكيت ولا حاجه وانا قاعد في الكافيه. بس القعده في الكافيه تحفه جميله جميله جميله. وفي خصومات يا جماعه 70% و30%. تخش الكافيه يندوا عليك أي كافيه 70% عاملين خصمين و30%. 70%، عاملين خصم 30%. عشان في ايه 50 كمان في الصراحه يا جماعه كافيهات جميله. طب انا جبت اسمه ايه ده النسكافيه واقف عليا ب 20 جنيه. والله كافي شوب كابتشينو ب 20 جنيه. ما هو اصلا ثمنه 35 جنيه بينزل 30%، قول يعني 22 جنيه. تمام. جميل يعني. لا الحاجة هناك حلوة، المكان نظيف جدا، المكان رايق. تروحي الوقت، ما تروحيش في الصيف. الصيف اصلا مش هتلاقي البحر ده، مش هتشوف والله يا المية جماعة من عشان كتر زحمة الناس. احنا نفسنا تكونوا كلكم معانا في الشمس الجميله دي. والجو دفى. اما تروحي دلوقتي احسن، هتعرفي ابنك يلعب، هتعرفي تنزلي الميه. هتروحي في الصيف انت اصلا مش هتشوفي الميه دي اصلا من كتر الناس. هتلاقي الميه معكرة. مش هتلاقيها نظيفه، الناس كتيره جدا، الميه مش نظيفه خالص، المكان زحمه جدا، مش هتعرفي تصوري، مش هتعرفي تتمتعي، مش هتعرفي تصوري تاخدي صوره ليكي. الميه مش هتلاقيها نظيفه، هتلاقيها معكره الناس وفيها بتنزل من حاجات الميه مش في حلوه. الصيف بتنزل يعني ممكن الساعه 8 اكون نازل الميه. بقى زحمه جدا يعني. وتيجي مثلا إيه؟ هنا المكان والله يا جماعه انصحكم اللي يروح مثلا في 10 في 11 و12 الوقت ده صراحه ويروح جميل. في 9 صعب زحمه قوي. في بقى زحمة عشان المدارس. احنا رحنا كده الصراحة استمتعنا اقسم بالله. قعدنا هناك قعدة استمتاع. احنا جو جميل. انت تروح هناك احنا اصلا. فكرنا اصلا نكررها تاني ان شاء الله يعني. ان شاء الله. انت اصلا هتروح هناك هتقولي مش عايزه اروح ايه وبتاع ايه. هناك جميل، وقاعدين بقى الجو ده فهوت، والجو جميل جدا. الشمس حلوه، الجو ممتع. تقعدي في البلكونه تفطري، تبصي على حمام السباحه، تبصي على الجنينه، على النظافه. يعني مش قادره اقول لكم الجو عامل ازاي من جبل وحلاوته صراحه يعني. ترى برضه بيلعب هنا. انت مش عايز يطلع بالميه خالص خالص يعني. ربنا يهديه يا رب ويصلح حاله. ما عاوز يطلع نهائي يعني، زي ما كنا عيل محروم يعني. بصوا كل شويه ايه يغطس يطلع يقول لك انا اتعورت. اتعور مره في بطنه، مره في رجليه، لا يعني مرة في دراعه. بينط وبيضبش. غلط. بيضبش في الميه كده مش ينزل كده. بص بيعوم ازاي. عم كلابي. بصوا ده عام كده، كانت الميه دخلت في مناخيره وفي بقه. شايفين بقى المكان عامل ازاي، الشاليهات عامله ازاي. شفتوا حلوه ازاي الشاليهات، جميله جدا. وفي يا جماعه في هاوس كبير بيجي لك مثلا كده ويستلم ويسلم الشقه نظيفه بصراحه. الشقه وعامة رائعة. يعني واحنا رايحين بناخد المفتاح بيقول لك 500 جنيه تأمين وانت ماشي خديها عادي. كمان غير كده كمان حاطين الاستلام المفاتيح في مكان، وطبعا غير المكان السكن اللي هنسكن فيه طبعا خالص. بس المكان نظيف والدنيا رايقه ونظيفه. وشقة وهناك كويسة. لقينا ناس هناك شارع شاليهات بصراحه يعني. الله اكبر بسم الله ما شاء الله. شاليه عامل 1,300,000 جنيه صح؟ 1,300,000 او 1,200,000 حاجه زي كده. تدفع بس كل شهر مصاريف الصيانة. بس مش عارفه 1,300,000 ولا قسط ولا فوري. لا واحد عايز يبيعه اصلا 1,300,000 جنيه. لا ده ماشي، ده واحد عايز يبيع هو كده خلاص هو ولكن الناس ملكه. التانية ملكه. ما انا عارفه.
يلا بقى، يا ريت لو عجبكم الفيديو ما تنسوناش بقى في اللايك والاشتراك في القناه وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم مننا كل جديد. اللي جاي احلى واحلى، وفيديوهات جميله جدا هتعجبكم جدا. جايه مفاجآت كتير قوي. مفاجآت كتيره جدا لكم عندنا. هنخش الفندق بورتو وهنوريكم حاجات غريبه وجميله وهنعمل حاجات ما تتخيلوهاش. السلام عليكم ورحمه الله السلام عليكم. وبركاته. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.